يلا اعطيونا نشوفوا شكون اللي استضاف صديقنا محمد في اللي فات مات. شكون ها؟ ها؟ شكون ها؟ منك صح؟ مني sérieux. محمد. مني بصح حبيت نقول لك شكون هاد. ما تعرفهاش؟ ما نعرفهاش. ولا مرة شفتها؟ ما نعرفهاش. محمد. أنا متأكد ما نعرفهاش. المشكل انه عينيك ويشبهوا لها يا محمد. ما نعرفهاش، ما نعرفهاش صح، ما نعرف. محمد صلي على النبي. الصلاة والسلام. محمد تقول لي عندي معاها مشاكل نفهمك، تقول لي قلبي معمر نفهمك، اما ما تعرفهاش ثقيله بزاف. خو ما نعرفهاش ومانيش حاب نعرفها. مدام مليكة شكون هذا؟ هذا الولد اللي قعدنا تهجرنا عليه، عقبنا الحياة عليه. هايك. احنا بغينا به يفرح، يكون في المستقبل تاعو، يكون في حياته، حياة مشهورة. أنا ما بغيتلوش الخسارة، بغيت ماذا بيا وليدي يخرج الناس يقولوا تبارك الله. حياة المشهورة أنت ضيعتيها لي، وشنو الحياة المشهورة؟ أنت غيبتي لي حياتي من حياة مشهورة اللي تاعك تحوسي عليها. وليدك أنت تنوضي مع الصباح تقولي له الله يعطيك كاميو، وليدك أنت تنوضي مع الصباح تقولي له إن شاء الله يغلق ربي عليك البيبة، إن شاء الله ما تفرحش في حياتك، وليدك تقولي له هكذا. شوف فيها هنا، شوف فيها هنا وتكلم محمد. إيه وليدك تقول لك وليدك أنت تنوض مع الصباح تقول له إن شاء الله ربي يغلق عليك، إن شاء الله يعطيك كاميو. تقول له أنت وليدك هكذا مع الصباح ربي.